نحكيو على الترجي التونسي، نحكيو بالطبيعة على الكره. قلنا يتجاوز فخ الشبيبة الرياضية بالعمران بفوز صعب. باتريس بوميل مدرب الترجي الرياضي التونسي يتحدث بعد المباراة. Il y a toujours, on a voulu aller au vestiaire pour soutenir. Je suis allé de suite voir Djelassi qui était triste. Je suis allé le soutenir. J'ai donné deux, trois consignes et puis après j'ai demandé aux garçons de sortir remercier le public parce que ils sont venus en nombre. Ils ont chanté durant tout le match et on sait que il y a tellement de gens qui aiment ce club qu'on se doit, c'est notre devoir de les rendre heureux. Et ce soir, merci pour ceux qui étaient là et merci pour ceux qui vont être là la semaine prochaine et toute la semaine pour nous soutenir. On a besoin de leur amour, on a besoin de leur soutien. On voyait qu'ils étaient fâchés et ça nous a aussi crispé beaucoup. Lorsque vous avez vos supporters qui sont en colère, non pas par la manière, mais par les résultats, il manquait des points et ça on est tous conscients, moi le premier. Mais on sait que la semaine prochaine, ils vont nous pousser et on a besoin d'eux et on espère les rendre fiers la semaine prochaine et dans 15 jours. باتريس بوميل، دكتور، فما كلمة نحب نحط عليها سطر. قال جمهور الترجي متغشش على النتيجة وليس على الاداء، توافقوا؟ اه، في الاخر. على النتائج، سامحني، مش على نتيجة المباراه، على النتائج. الاداء ما يجيبش القاب. جمهور الترجي exigeant، يحب النتائج ويحب الاداء ويحب الالقاب زاد. إيه، كي تبدا انت ماشية du moins النتائج والاداء له نجمو تلقى معناها شق يصبر عليك، même si فما عباد حتى كي تبدا رابح يبداو critiquer à juste titre critiquer خاطر معناها le fond du jeu inexistant. مثلا في المباريات تاع سان داونز الترجي ما كانش باهي، و généralement في المباريات الاخرين في افريل فما مباريات كان فيهم ترجي باهي، كيما contre CSS خلق خمسة ستة فرص لكنه ما سجلش، contre CAB متوسط، contre جرجيس متوسط. يعني سميته شهر افريل مشؤوم لانه الترجي ما ربحش في ست مباريات في افريل. ترجي fallait que يسكر افريل ويتعدى. ترجي قعد 59 يوم ما انتصرش، شهري. اي، شهر افريل كامل معناها. شهري. Et puis qu'on le veuille ou pas، انتصار البارح يعطي دفعه معناها معنوية كبيرة ويعطي، خلينا نقولوا، فهمني، une envie للاعبين و une conscience que مصيرهم مازال ما بين ايديهم، مازال فما ماتش ان شاء الله نشوفوا فيه كوره، ان شاء الله نشوفوا فيه اهداف، ان شاء الله يكون، فهمتني، كما كانوا يحكيوا الاولاد، عرس كروي en bonne. تتوقع يكون فيه كورة دكتور؟ ان شاء الله، pourquoi pas. انا رينا 2-2 عمناول، مش رينا 2-2 في derby l'aller؟ شفنا 3-1 في ال retour. شفنا شفنا شفنا. اي voilà، pourquoi pas. عمناول رينا presque 8 بونتو في زوز دربيات. اي صحيح. Bon، سنة رينا 0-0. لكن فما لعب به ديربي ما كانش على 10، نقولوا 6 6 على 10. متوسط برشا. match l'aller متوسط برشا، كانوا فيه quelques معناها l'enjeu هذا دكتور انه يلعبوا على ال championnat زوز فرق، نجموا نشاهدوا ملاعب فماش هكا stress، فماش هكا برشا pression. على ce qui est sûr، فوزي بنزرتي مش باش يمشي على l'abordage كالعاده. معناها فوزي بنزرتي معناها ليكس يعديه باش طالع يعمل هو يبريسي الفوق معناها وطالع يلوج على ال résultat من الدرجين الاولانيين، pourquoi faire؟ معناها فهمني، ce serait un peu، فهمتني، انا extraordinaire معناها، فهمتني، باش تخرج انت vers l'abordage وتمشي وتلوج وتطلع وتبريسي بسته وكذا. تصور ترجي هي المطالبة اكثر بصنع اللعب، ترجي مطالبه اكثر باش تمشي تلوج على ال résultat، ترجي مطالبه اكثر. مشكلة malheureusement في الترجي، تعرف شنو هي مشكلة malheureusement؟ ما فماش continuité. مثلا اليوم يهبط ديارا ودياكيتي مثلا، il y a 2 mois de cela يعملوا bonne performance، que ce soit في ال Champions League وقتها ديارا ماركا contre سيمبا ودياكيتي ماركا contre بيترو اتليتيكو نعيم هكاك بالراس، يعملوا une bonne performance. جمهور الترجي اللي يلوج فيسع فيسع على النتيجة والاداء شي يولي؟ باش يولي يعيط، يولي يعيط نحي لي دانو وحط لي دياكيتي وديارا. صحيح صار ولا ما صار؟ Vu اللي هما jeunes و vu اللي هما، qu'on le veuille ou pas، لازمهم شوية وقت، و vu les qualités نتاعهم هما الزوز، ils ont besoin d'espace، فهمني، ولازم فما شكون يخلق لهم. Donc ما تنجمش انت تجي اليوم من ديارا ودياكيتي، من quatrième و cinquième attaquant يكونوا عندك، du jour au lendemain امين تحطهم des premiers. لازمهم وقت وما لازمهمش تهبط عليهم ال pression كامله. Donc automatiquement يراتيو زوز ثلاثة ماتشوات، يعاودوا يرجعوا على البنك، يعاود يرجع دانو. ينقصوا rythme الماتشوات دكتور. صحيح. لازم ماتشوات في ساقيهم باش ينجموا يعطيو. ماتش باهي ومن بعد il enchaîne par un match mi-figue mi-raisin وبعد يرجع. Mais هذا في هذا الكل دانو مش قاعد يماركي. المشكلة اللي قاعد يضيع. يعمل في كل شيء. كل شيء. ما يماركيش، وهذا اللي يخلي بعض الاحباء اللي ما تصبرش يقول لك هذا ما يماركيليش وما مش قاعد يجيب، فهمتني، في فرص سانحه ودرا شنو كذا. مثلا البارح دياكيتي دخل جاب ضربه جزاء. ضربة جزاء. مثلا. خلينا مع دانو. مديارة. دكتور، نحب ندور الكلمة على دانو. دانو فما حاجة معناها مماثلة مين قاعدة تتعاود في المقابلات à partir حتى من ماتش الاهلي المصري، ماتش سان داونز، انه كي يدخل في 18 متر التصويبه، معناها والله حكيت مع des coachs، معناها حكاوا لي انه نوعية التصويبه نتاعو فيها برشا قوه، معناها مش الملاعب اللي بلاسي، معناها كيما الله يرحمه مايكل ولا قبل يعني ما توا في رشوات زاد يحط ديما. حتى رودريغيز زاد. معناها صحيت رودريغو رودريغيز، معناها القوة المفرطة انه في التصويب parfois يضيع، ما قاعد يضيع. شو من ال qualités نتاع l'attaquant ديما اكيد جدا اللي هو اكثر حاجة qualité لازم موجودة فيه هي ال finition، ال concrétisation، donc لازم يعرف وين يحط الكره. هنا الدانو عنده مشكلة انه يوصل يعمل كل شيء، يخلق l'espace، يربح ال duel offensif نتاعو، يعملها من الكل، لكن ما يختارش ال surface الباهيه باش يشوط الكره. نقولوا نحن في بونتو ماركي الاهلي ماركي بال intérieur du pied. اي بالضبط. معناها اليوم تشوفوا فيه ضد CSS par exemple ثلاثة اربع كور يشوط فيهم بال coup de pied اللي هما نتاع intérieur، نتاع intelligence، اللي انت شو هذه نتصور ريت qualité هذه تتخدم l'attaquant. peut-être اليوم الترجي ما عندهاش الوقت وبرشا فما enjeux، فما كانت تخدم مع les échéances partout، معناها كان في ال Champions League ما عندهاش وقت باش تصلح برشا، لكن هذوما يتصلحوا في l'attaquant، يتصلحوا ال qualité هذه تتصلح ويخدم برشا قدام ال cage spécifique مع l'entraîneur نتاعو، donc ينجم يخدموه، يعني يخدموه على ال qualité. معناها ملاعب مثلا انت دانو اليوم بالقيمة المالية الكبيرة اللي جا l'Espérance par exemple، في العمر هذاك، بال expérience اللي عنده، عادي تخدم مرة اخرى travail spécifique، خاطر normalement انت attaquant راهي ال qualité لازم تكون موجوده، normalement تكون موجوده. spécifique. لكن اذا انت شفت فيه انه عنده نقص في حاجه، عادي انك تخدمه spécifique. OK، جيبه بالفلوس، لكن راهو الناس الكل تخدم والناس الكل تتصلح والناس الكل مازالت تتعلم، هذا باش نكونوا واضحين. لكن في ال niveau بالمقدار بتاع الفلوس اللي جابته ترجي ما كناش تخيلوا انه عنده مشاكل نتاع finition كيما هكا. الحقيقة يعمل كل شيء في ال terrain الا انه يحط الكره في ال filet ولا انه يختار ال surface بتاع كيفاش باش يشوط الكره، donc بال intérieur اللي لازمها ينجم يهزها. فما lucidité قدام ال cage نقصته برشا الحقيقه. كما امين، المشكلة اللي العباد صحيح كما انت معناها techniquement فنيا معناها on est en train نشوفوا شنو هما les qualités نتاعو، les atouts نتاعو، les points forts نتاعو، mais en même temps les défauts نتاعو. المشكل اللي العباد ي rapporte tout للفلوس بعد. راهو 1 million dollars حكاية فارغه، راهو العباد ماشي في بالهم اللي راهو في تونس مش حكاية فارغة دكتور. لا، مش في تونس، لا لا، انت ماكش تبعني، انت كي تمشي تشري في الميركاتو تقول لهمش راني جاي من تونس، هذاك سومو، تحب تهز ولا خلي. هما ils s'en foutent royalement انت جاي من تونس، من نيكاراغوا، من لاوس، من ايطاليا، من فرنسا. دانو يسوى 1 million dollars، تحب تهز ولا خلي. donc كان دانو يدقدق ويشد ويفك ويضرب ويطلع بالراس ويقاتل ويخلق ويجيب des occasions ويماركي en même temps، نقولها ونعاودها، au moins تلقاه، فهمتني، في يلعب في جمعية في ال cinq premiers championnats في l'Europe، معناها ماهوش بال profil. معناها اليوم تحبوه هو، معناها فهمتني، نحبوه احنا، مش تحبوه، نحبوه احنا l'attaquant le plus complet possible. اما نجم نقول لك حاجه، اللي دانو aussi il souffre من le manque de معناها d'approvisionnement، le manque بتاع الامدادات تاع اللي معاه. les latéraux surtout. les latéraux، حتى les milieux. معناها انت la plupart des occasions يخلق فيهم وحده. يخلق فيهم وحده. كي attaquant يخلق وحده il perd 70 80% من ال lucidité نتاعو، يتعب physiquement ويتعب mentalement. surtout هو في ال finish ماهوش efficace. ترجي مش تعاون فيه برشا. اكيد يمكن. تعاون فيه مثلا قبل ماليتولي ولا قبل يانيك ولا قبل انرامو يخلطوا له خمسة ستة كور exploitables كل ماتش، حط منهم زوز، فهمتني؟ هذايا يخلق وحده، يضرب وحده ويطلع وحده ويمشي ال duel وحده ويفكها من الوسط ويعمل une-deux ويخرج راس راس وكذا. صحيح. هو ال profil نتاعو. يلوج برشا على الشبكه. هو حسيته دخل dans la précipitation، مثلا contre CSS ساس وحده هز راسه. حب يشوط، حب يماركي. ماركيها ما. هذاك choix غلط، لكن ال profil نتاعو هو دكتور سامحني، ال profil نتاعو يحب، هو يحب ال duel attaquant كيما نقولوا كيما مايكل الله يرحمه، كيما يانيك، profil اللي هو بظهره زاد. aussi اقوى منهم و physiquement. اما هو زاد aussi يعني في l'espace. في ال profondeur تنجم، il est rapide ماهوش lent. يجري. معناها يجري aussi، زاد يلعب ظهره، معناها كامل l'attaquant، sauf que انه قدام ال cage لازم يماركي، يعني لازم تتصلح الحاجة تتصلح. هذيا. لازمها تتصلح فقط. اما لكن مهاجم ممتاز جدا الحقيقه، حتى في الخدمة مع اصحابه. هو يقول دوك اللي اصحابه ما عاونوش، هو يعاون في اصحابه quand il décroche وي crée l'espace لاصحابه. الحقيقة وقت اللي décroche يهز معاه زوز التاكونات، surtout في التريو. تو كان نحكيو techniquement في التريو جديد تاع وسط الميدان، رفيعة وجبالي، donc يعاونوا فيه برشا. وقت اللي هو ي décroche هما يتبلانجيو لداخل aussi، كيف كيف les ailiers. حتى l'apport تاع surnombre تاع les arrières latéraux في الترجي تحسنت الحقيقة الماتشات الاخرانيه. متوسطين، باقي متوسطين، ما همش قاعدين يعطيوه في le juste nombre d'occasions claires. هو في الاخر شنو هو؟ مهاجم. هو attaquant، لازم يماركي. هو تسعة، لا بخلاف لازم هو تسعة ولا معناها terminal offensif هو ولا ما الاولاني ال gardien والاخراني l'attaquant. باهي، l'attaquant مهمته الاولى والاخيرة c'est que يماركي. باش يماركي لازم يوصلوا له كور. انت كان تحبوا يديكروشي، تحية لاصدقائنا، يحبوه يديكروشي ويعمل une-deux، مش بنزما هو راه. صحيح، مش يخرج. معناها يا رسول الله ارجعوا للواقع، احنا سادس بطوله في l'Afrique وراهو عندنا سنوات، فهمتني ولا ما وصلناش جوج جمعيات لل demi-finale Champions League ولا. remarque باش نرجع لها، راهو avec بوميل il a enchaîné les matchs. معناها بوميل امن به. voilà، ويوصل مثلا يخرج في 87، في 88، خاطر في قبل كان يخرج في mi-temps. اما يخرج في 60 مع بوميل راهو. quand même يوصل 80، يوصل حتى يكمل الماتش، فهمتني؟ معناها bon الحقيقة معناها les qualités الكل عنده، ال finition هي يلزمها تتخدم عليها زاد. اما بالنسبة لي انا فما خدمة نتاع les latéraux اللي هي ناقصه بالكدا، يعني وقت اللي هو باش يخدم فما خدمة يخدمها ورا 18 ما يلقاش روحه موجود، ما automatiquement كيما برشا مثلا les ailiers اللي يخدم خدمة défensive، كي تجي مثلا الكره ما لقاهاش في ال finition، لانه خدم خدمة في défensif، ما لقاش روحه automatiquement في l'offensif حاضر انه باش يسجل. juste بركة فقط نرجع لل déclaration تاع بوميل. انا بالنسبة لي انا بوميل معناها يظهر لي il est temps انه نحكيو كورة اكثر من نحكيو extra. جمهور. اي voilà، هذا هو. انا كي تعرفني انا معناها كي بالحق direct في هذا. انا بالنسبة لي يا اما ما عادش يتكلم من بعد الماتش، يخلي شكون مثلا ياخذ relève عليه ويتكلم، مساعد، اي انسان، والا كي باش تتكلم احكي تكنيك. الحقيقة انك باش تدخل بالك نعيمه شو انا بالنسبة لي ال question تاع ال journaliste، لانه شفنا déclaration directe، بالك مربوطة بال question تاع ال journaliste. انا مع شو اكيد مربوطة بال déclaration تاع ال journaliste، اما زاد هو راهو انه نحكي على الجمهور ونمشي رضيت جلاسي وكذا وعملت كذا. ما انا بالنسبة لي انا هذه خليه لك انت، خليه لل cuisine interne نتاعك، خليه لل vestiaire نتاعك. مش لازم انا نديكلاري، حتى ولو كان ال journaliste نجم نجاوبه باجابة اخرى. ال journaliste، مع احتراماتي لل journaliste وانا صحفيه، معناها انا نعرفوهم المدربين كيفاش يراوغك وكيفاش ينجم يتكلم وكيفاش. انا بالنسبة لي انا يظهر لي terrain وكيفاش يقول لي انت ما همش متغشين على، انا راني مانيش معاه كي يقول لي انا ما هم متغشين على ال résultat وما همش متغشين. لا لا، الجمهور متغش على ال manière وعلى ال résultat، اللي خاطر ال manière وقت اللي تفهم manière وما فماش résultat ما عندك ما تعمل بها هذيك. فما كلمة باش نوصل معاك. نرجع لك حاجه، فما سؤال يمكن مش قاعد ما تسالش البومير، les résultats اللي عملهم راهو باش تعمل 5، خمسة تعادلات ما تعملتش هذايا. معناها انت راك على قبل الماتش هذايا 5 على 15، اقل مدرب جاي بوانات، فهمتني؟ اللي هي تراجي عمرها ما عملتها. تعرف ال résultat هذه وقت استعملت من 2005 مع مراد محجوب، شوف انت قداش من سنه، معناها شوف les entraîneurs اللي جاو ما عملوش les résultats هذوما. انا بالنسبة لي انا لازمك تتحط قدام الامر الواقع وتعرف اللي راهو انت في جمعية اسمها ترجي رياضي تونسي، après tout ماكش مطالب انك اول حاجة تحكي les déclarations هذوما، ومطالب انك تحسن في الجمعية وتحسن في روحك زي. فما كلمة تتقال امين دوك ونعيمه، انه l'Espérance، اي مدرب راه يقول لك رد بالك تقابل l'Espérance بعد خروج من دوري ابطال افريقيا، هذا والا لا؟ لانه قبل الترجي كي يكون ترجي كي تتغشش، معناها بكلمتنا احنا كتوانس، ترجي كي تكون متغشى مثلا تخرج من دوري ابطال افريقيا، راهو اول équipe باش تقابلها راه باش تكون réaction تاعها قوية برشا قدامها. لكن السنة شفنا نسخه اخرى، لانه الترجي مثال كانت بعيدة ب 2 points، انه باش تربح تكون هي بعيدة ب 2 points، لكن المرة دي تلقى روحها. لا، خليها له باركوني، خليها له 4 points. صحيح. voilà، باركوني كي خذا ال relève بعد ماهر الكنزاري 4 points خليها له. عمل deux nuls. voilà، 4 points خليها له بينه وبين ال Club Africain، voilà. وتربح العمران ب manière. معناها فلت، شوف قداش فلت منهم. انا الحقيقة تبدل معناها كي يقول لك نعيمه اللي كانت تقول فيه، خاطر مش ديما نشوفوا الترجي في ال situation هذه. الترجي اليوم كي تعمل quatre matchs nuls، ما ننساو Champions League، نحكيو ال championnat تو، ما تعملش quatre matchs nuls الترجي. ولا نحكي الافريقي ولا CSS، نحكيو الجمعيات الكبار entre guillemets. donc هوني راهو فما لازم نحطوا الماتش تاع العمران في اطار، راهو جاي ماتش وصحيح هو ماتش الفوارق كانت كبيره، وحتى نحن نتفرجوا في التلفزة الحقيقة ظهر الماتش فوارق كبيرة بين الترجي والعمران الحقيقه. اما في الاخر فوارق كبيرة ولا مش كبيره، الماتش تحسم بورقه حمراء. تحسم اكيد. وبضربه جزاء في الاخر. tu n'as pas le droit انت كترجي اليوم، كما كان يحكي حاتم ونعيمه، اليوم كترجي انت بال effectif اللي عندك، بالامكانيات اللي عندك، بالفلوس اللي عندك، باللاعبين internationaux.